اخ اخ ويلي. يا هاي شبيك؟ ايش صاير؟ شنو السالفة؟ وقعت بحفرة بالشارع. هسه شنو يعني؟ هي الحفرة طول عمرنا نشوفها وما نوقع بيها. اخ والله انا عبرت من اول حفرة والثانية والثالثة، بس الرابعة جديدة بعدني ما حفظت مكانها، وصار اللي صار ووقعت بيها، بس هسه حفظت مكانها.